وسهلا. شو في؟ بدي كشة. لك احلى كشه بالعالم، واخيرا شرفتي. شو الاخبار؟ على اساس اي ساعة كنتي المفروض تجي؟ معلش، عايشة عندكم. اهلا وسهلا. بالضيوف، بنتي كده تصير. اهلا وسهلا. اول مرة رندا بتشوف البيت. نسبح. اكيد، خلص، انت ايمتى ما بدك تعي بنسبح مع لا. بعض. لا guys، ما شاء الله، انتم مش شايفين ولا ربع للبيت. I love it يعني. Hi babe، هلا والله. خدا الناس عم تقلي غيث حرق الفستان، بس ما بيعرفوا انه حرق فستانك، مو حرقه يعني صوره. غيث، لا لا، قصدي انك حرقت ال look. انا هلا.